السلام عليكم les gens، ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم راح نتيستيو jeu اللي الناس تهضر بزاف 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 عليه، دار ضجه كبيره، اللي هو Microsoft Flight Simulator. Microsoft Flight Simulator هو simulateur، ben jeu بصح simulateur شغل vraie simulation تاع aviation، تسمى تاع الطيارات، تسوق طيارات. ال jeu الاول اللي خرج في الثمانينات، 82، donc هذه la 14 édition ولا وشنو، ما خرجش عنده 8 سنين. la version الاخرى اللي خرجت ان شاء الله normalement تكون في 2012. Donc voilà، en tout cas la version هذه بزاف شابه graphiquement، donc تشوف vrai بان بلي قوة بزاف. نسيوها، magnifique. راك تشوف سياتل، سان فرانسيسكو، les villes اللي معروفين موديليزاوهم تاع الصح، la ville تاع الصح، زعما فيها un monument تلقاه et tout. Bon، في الجزائر ما شكيتش، خاطر يستعملوا GPS برك، بصح وشنو، au moins كاع يعطيك les data satellites، كاين قريب كاع les aéroports تاع الدنيا. تقدر تروح منين تحب لوين تحب. En tout cas فيها كاع يعطيك la météo، الشتا، الليل، النهار، n'importe quelle ساعه. En tout cas ما نحكوش بزاف. Jeu فيها 107 جيجا اللي حبيتي télécharger ولا 10 les DVD. Bon، نسيوه، ندخلو نسيو نديرو un vol، نديرو un vol من مطار هواري بومدين الدولي. كاش مطار، ربما مطار شلف، ربما مطار عنابة، ربما مطار وهران، ربما مطار إيبيزا ولا نيويورك ولا طوكيو. دوك نشوفو اللي جات جات. تما ندير surtout les décollages شويه، خاطرش صعيب ال jeu. مانيش حاب نكراشي بزاف طيارات. قاعد نشوف ال trailer تاعو، تقدر تروح فوق les Alpes، فوق، لا هادي مليحة، نروحو فوق، نروحو لتامنراست، فوق الطاسيلي، فوق الاسكرام، نجوزو فوق، لا دوك نديروهم كاع، enfin كاع ما باش حتكون فيها فيديو هادي، mais au moins نديرو des décollages من les aéroports اللي معروفين في الجزائر: الجزائر العاصمة، قسنطينة، وهران، عنابة، غرداية. دوك نشوفو اذا كاين مش كاين. OK، هنا عندك world map ولا flight training. تخيروا ندخل، حنا ندخلوا في world map direct، نخيروا بلاصة aéroport نقلعوا منه. OK، عندك ال monde entier، تقدر démarrer من ريو دي جانيرو، من باماكو، من جدة، من اسطنبول، من روما. حنا نروحو للجزائر، سينيا، هذه وهران سينيا، هذا تاع شلف normalement، شلف، بوفاريك، بوفاريك العسكري معروف، هواري بومدين. شنو هذا؟ شراقة. شكون كان على بالو بلي كاين aéroport في شراقة؟ Jamais سمعت بها انا هذا. Bon، نروح نديماريو هواري بومدين، set as departure. وين نروحو؟ وين نروحو؟ هيا نروحو لشراقة، نبداوها خفيفة. Set as arrival و تقليعة. Flight condition، شحال الساعة؟ ما شفتش شحال الساعة، mais تقدر تخيرو اما ساعة تقلع فيها وكذا. مازال ما عنديش كراج معمر بالطيارات، mais كاين سيسنا شباب تبدا به. كيما قال لي واحد تاع لي حداد هذاك اللي ما هربش به. Bon، comme انا حندو طيارة لازم واحد يكون professionnel وشغل تسوق بالناس، حاجة مهمة، ماشي حاجة تلعب بها، ماشي حاجة لعب ولا. Donc لازم لك تكون عندك formation مليحة وكان عندك كاع الأدوات اللي لازم، منهم les aviators. لحقنا هواري بومدين مباشرة من دار البيضاء. مليحة. Jet privé هكذايا، حتقلع ب jet privé، يقولك وين حتقلع؟ على مدريد، لروم ولا لندن، تقول لهم لا لا راني رايح لشراقة. OK، ديماريو. Ready to fly. Okay، حاجة الاولى نشوفوا ال cockpit. اوه، démarra وحده parce que راهو control aircraft assist. لا لا، استنى، نعاودو. Restart، خاطرش كي تقلع في الطيارة تكون في السما، même في n'importe pilote حيديرها pilotage automatique. كي تقلع تلحق une certaine altitude ديرها pilotage automatique، بعد تعاود كونتروليها باش تحبط. Okay، لحقنا الدار البيضاء مرة أخرى. Ready to flight. Okay، كي تكون عندك طيارة هكذايا، هذا داخل ال cockpit. Okay، cockpit عندك هذا throttle هو اللي شغل accélérateur، وهنا عندك les freins تشوفهم تحت ال siège. Donc الحاجة الأولى لازم تعبس contrôle point باش تطلع les freins. Okay، تسمى دوكا تقدر démarrer، ومن بعد دير throttle هذا maximum، الطيارة تبدا تقلع t'avancer. بدات déraper، بدات déraper، لازم تعطيها ضربة شوية هكذا الفوق باش تطلع. ضرب شوية يا. Okay، قلعنا لدار البيضاء direct. بي سينما. Algiers Tower Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra frequency change. Algiers approach Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra is type Cessna C25C 1 miles west of Algiers. Request flight following. Bon، نديرو pilotage automatique دقيقة. Algiers approach. Squawk 0306. نديرو pilotage automatique. Squawk 0306 Cessna X-ray خاطش من بعد Golf لازم Sierra. تحبطها 70% طيارة، وندخلو في ال cockpit نشوفو واش كاين في ال cockpit. Radar contact 1 miles north of Bon، هذا ال contrôle. Altimeter 29.902. إذا كاين كش واحد يخدم في Air Algérie ولا Copy، Cessna X-ray pilote Golf ولا Sierra. ماشي pilote، pilot، قلنا شكون هو راكب لداخل. تحكوت. Okay، نعاودو نخرجو. Okay، نعاود نحي pilotage automatique باش نروحو نشوفو ستاد تاع الفاوت و jardin d'essai. كابريها خو. انت عارف بلي ماشي GTA، تسوقها بزاف عباك توشي à peine ال clavier ولا المانيطة ترياجي à peine توشيها. هاليك واد الحراش. واد الحراش خارج او ارديس. سنا تنجوزو من تما. لا غير هو اخو. واد الحراش. اطلع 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 حبيبنا. هاي ديك la Moutonnière l'autoroute. Bon، ما كاش مقام الشاهد parce que ما موديليزاوهش. صح هاوليك jardin d'essai 20 اوت، هاوليك ستاد 20 août، jardin d'essai قدامو، Sofitel، bibliothèque Belcourt، هذا Belcourt. راك تشوفوا صحاب ال CRB تحتها. Chamois 9. هي يا خو. Four. هذيك زعما القصبة بصح شغل موديليزاوها بال AI. او سطاد تاع باب الواد وبولوغين. نلحقوا الغابة تاع باينة. انا رانا فوق شنو هذا بوزريعة. La Pointe. وكاين عفايس اللي تقدر ديرهم زعما تروح تبدل الطقس، déjà الوقت تبدل، ترجعها في الليل ترجعها في الليل، ترجعها مع المغرب مع المغرب. هاي لك واو كلش طاري. Bien sûr لازم ال PC ديالك يكون capable، mais تقدر تبدل la date، تبدل الساعة زعما 8:30 10، هادي 10 تاع الصباح AM، 1 تاع العشية، 3 تاع العشية، 6 تما مع الوقت المغرب تشوف الشمس مع في الغرب، راك شايف vraiment واو. أنسي سادتي مرحبا بكم في الخطوط الجوية الجزائرية، انطلاقا من مطار هواري بومدين ونحو مطار شراقة اللي فتناه، ورانا قريب نلحقوا المطار Club des Pins. En tout cas قمة القمة، نديرو شوية شتا. Day light lighting من température 15 degrés، خليها ترجع تطيح بينا الطيارة في الشتا. انا ملاح هكذا، انا دايما الحال شباب في الجزائر. اني درت الخريطة هنا باش تشوفوا وين رانا لاحقين، نحوها hop. وتقدر تحكم هذه تجلسيها وين تحب في l'écran، تحطها هنا تحطها هنا، بعدين نحب نعمل نكبرها. تجيني خريطة هنايا، وقت تقدر تجلسيها même deuxième écran، تقدر ديرها même عندك écran deuxième من هنا ديرها، تحب دير لي خريطة وحدها. و comme temps réel بعد الشمس تقعد غير تغرب زعما في طريقك يتبدل الضوء، زعما تزيد طير هكذا ساعة الشمس تغرب طيح الليل. نزيدو نحطوها شوية بيني. واش يسربوناش القهوة دركا؟ Cessna X-ray Golf Sierra contact Algiers Center on 124.9. الو هنا طائرة سامي 64. 124.9 Cessna X-ray Golf Sierra. انا جايين خلاص، عين نبدلو نروحو المطار نتاعو. Algiers Center Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra 2200. En tout cas حاجة اللي عجبتني les contrôle مليح par rapport لل simulation، تقدر ديرها simulation صعيبة بزاف، mais هادي الحاجة ما تهمناش. وين نروحو؟ نروحو OK، démarrer من تمنراست. نروحو الجزائر كبيرة بزاف، قارة ماشي بلاد. تما باش تشوف كاع البلايص في الجزائر يلزم لك الناس اللي pilote 10 سنين وما شافوهمش كاع يديك بالك. mais دوك نسيو نشوفو المدن. انا على بالهم نحب بزاف صحراء، donc لازم نروح نتمنراست، تيميمون، غردايا. Alpha Sierra X-ray Golf Sierra ready for departure to the east at runway 26. Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra cleared for takeoff runway 26 departure. OK. خليها. شوية هذا، hop، طلعت magique. Cessna X-ray Golf Sierra continue for east departure. I will contact you next when you leave my airspace. كاين même Cessna X-ray Golf جبال Sierra, you تاع are leaving my airspace. Frequency change approved. Tower Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra continue for east departure. عليك واش تشوف كي تقلع نتا من راسك. لا غير هي اخو. C'est incroyable, c'est vraiment. Même الويدان كلش قضاريس. بصح والله ça fait plaisir تشوف هكذا شغل بلادك من السما كيما تحب الدور، surtout دوكا مع الكورونا ما تقدرش تحوس، ما تقدرش تشوف موال. بصح او حقهم خو، سكاناو الدنيا complète، الدنيا complète سكاناوها. شغل كان واحد في بيرو كاش نهار قال لهم كيفاش نديرو، قال لك normal حكم satellite وسكاني الدنيا complète. نجوزو على la ville تمنراست، أكبر مدينة في أقصى الجنوب الجزائري، أكثر من 2000 كيلومتر من العاصمة. هاليك تمنراست. داوها كي الواد كان فايت سكانو هذا. اقسم بالله غير magnifique. OK نروحو لمدينة اخرى نقلعو، خاطش شغل هكذا ماناش غنحبسو، ماناش غنحبسو خاطش بزاف شابة. الهوغار. OK les gens، هادو هي الرحلة اللي درناها في Alger وفي تامنراست. قولوا لي شنو هما المدن اللي تحبوا نديروها، quelle ville نديرو. عبالي حندير وهران، قسنطينه، عنابه، mais عطوني كاش ville، كاش بلاصة تحبوا نجو ليها في الجزائر ولا partout dans le monde، ونديرها في la prochaine vidéo، خاطر انا لحقنا 20 minutes. مالا السلام عليكم.